بريفية، قولها لي بريفية. مغاربة اليهودي، تحياتي الناس مغاربة اليهودي، الله في اليهودي. انا اصل اليهودي، انا الريفي مغربي، اصل انا اليهودي. يلا قول لي شي حاجة بالريفيه وانت اليهود، قولها لهم، قول الروافه انا اليهودي بالريفيه. عندك مشكل كبير يا بدر، اي والله. قول للروافه انت الريفي يهودي. شوف، stop السياسه، stop politique، قصار، شروب، مراس، بصحتك، stop politique يا بدر، اي والله. واخا انت زايد في هولندا، حافظ حافظ. اليهودي. دابا no politics، اسمع اسمع، no politics. دابا انت زايد، انت في هولندا، زايد في هولندا ياك؟ انا خلق هولندا. OK، خلق في هولندا، انت الريفي. انا مغربي الريفي، اصل يهودي. OK، الملك ديال هولندا عمرك شتيه كيفرق القفه ديال رمضان؟ بلا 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 بلا. انت هذا ما كيسمعش. واش عمرك سمعت، واش عمرك شتي الملك ديال هولندا كيفرق القفه ديال رمضان فيها القالب ديال السكر، نص كيلو ديال العدس، نص كيلو ديال الزعفران الحر، ونص كيلو ديال نص لتر ديال الزيت لزير؟ عمرك شتي هاد الملك ديال هولندا داير هاد الشوهه هادي؟ عمرك شتي الملك ديال هولندا السي حفيظ كيشد الامازيغيين وحفيظ؟ You tractor, ich liebe dich. I love you, ik hou van jou. You lose. وحفيظ، واش عمرك شتي الملك ديال هولندا جايب الامازيغيين وجايب الاذاعة ديال دوزيم والاذاعه ديال الاولى ديال ولاد القحبات والزواميل، وكيضحك على الامازيغيين وكيفرق ليهم القفه ديال رمضان اللي فيها القلب ديال السكر ونص لتر ديال لوسيور وجوج ريال ديال لوسيور و4 غرام ديال العدس؟ عمرك شتي الملك ديال هولندا داير هادشي؟ عمرك شتي السي حفيظ انت كامازيغي، عمرك شتي الملك ديال بلجيكا ولا ديال هولندا ولا ديال الانجليز ولا الملكة ديال موناكو ولا ديال النرويج ولا ديال السويد، هاد الملوك كاملين عمرك شتيهم كيديروا القفه رمضان وكيفرقوا الامازيغيين، كيضحكوا عليهم بالقلب ديال السكر ونص لتر ديال لوسيور و4 كيلو ديال الروز والعدس؟ واش عمرك شفتي هادشي من عاد هاد الملوك هادو؟ دخلت عليك بالله جاوبني السي حفيظ، جاوبني. وكنجيبوا لينا دوزيم ديال الزوامل.